Alors, اليوم نحكيو على l'analyse technique. Ça fait longtemps ما حطيتش une vidéo, ça fait longtemps ما حطيتش une vidéo, vraiment longtemps. Donc هاد الخطرة أنا راح نحط فيديو نحكي على l'analyse technique. اللي ما كتلقاوش معناتها يعني السوجي اللي نحكي عليه هو التريدينغ. توجور نكمل في التداول نكمل في التريدينغ باسكو أنا درت دي فيديو من قبل وشنو هو التريدينغ وشنو هو ان غراف ان غرافيك راس مبيني وشنو هو وشنو هو الفرق بين التريدينغ والتداول والاستثمار. فوالا هاد الصوالح هادو كاع درت عليهم دي فيديو، نسيت نفهم الماكسيموم، نسيت نمد اشاك فوا دي مو كلي باسكو ديروا في بالكم راكم راح نتعلموا اذا راكم فريمون انتريسي في الدومين هذا في المجال هذا، ماكمش راح نتعلموا فيديو ولا زوج لي فيديو سور انترنت. هي لازم اشاك فوا تحوسوا، اشاك فوا تقراو كتب le plus possible. فوالا تشوفوا لي فيديو. فوالا قبل ما نكمل في يعني حاب ندير لكم نصيحه كونساي que ce soit في trading que ce soit في n'importe quel domaine. نعطي لكم ان كونساي هو باسكو كاين بزاف من المصطلحات كشغل دي مو هكا اون انجلي ولا اون فرونسي باش نتفاهموا باللي بالعربيه مالوغوزمون ما عندناش بزاف معلومات، ولا المعلومات هذو محدودين شويه. دونك ولا كاين معلومات بصح ماهمش الناس اللي عندهم المعلومات هذوك ماهمش يبانوا بزاف سور انترنت. حنا ما استغليناش يعني لو موند ارابوفون ما استغلش بزاف هذا الدومين تاع انترنت، ما كاينش بزاف لي فيديو يحكيو على هذا السوجي. و malheureusement يعني كشغلت surtout les anglophones هما كشغلت هم اللي راهم دروك في لا بلوبار تاع لي سوجي في لا بلوبار تاع لي دومين هما راهم الوالا. دونك فوالا دونك كاين معلومات بزاف ملاح اون انجلي ولا اون فرونسي. دونك لو ميو سي اون انجلي. دونك راح نمد مصطلحات اون انجلي ولا اون فرونسي. جيسبر كو تسمحوا لي باسكو الدومين هذا تعلمته بالانجلي وبالفرونسي سو بالفرونسي. دونك راح نمد لكم كلمات نسي نكتب لو ماكسيموم في ليكرون تاعي كوم سا كشغلت اذا عندكم ان دوت ولا عفسه هكا تروحوا تحوسوا على هذا المصطلح هذا و يعني تعمقوا فيه. فوالا هذا بين قوسين. فوالا في الفيديو هذه راح ما نكذبش عليكم هذه لا تروازيام فيديو على هذا السوجي كتب ندير فيها. واش معناتها تروازيام فيديو سا فيجر كو سيت ندير لا بروميير فيديو ما كنتش نونجيستري في البي سي تاعي باسكو راكم رايحين في الفيديو هذا 90% راكم رايحين تشوفوا ليكرون تاع البي سي باسكو راح ندير اناليز تكنيك ندير تاع تحليل بياني. دونك نكون راح تشوف ليكرون تاع البي سي. دونك لا بروميير فيديو ما كنتش ديت لا فيديو بديت نهضر وما كنتش نونجيستري ما كنتش نونجيستري في الفيديو. لا دوزيام فيديو ما عجبتنيش باسكو ضربت كاش 40 مينوت نسيت نفهمكم دخلت ما نكذبش عليكم كي نحكي على سوجي ندخل من سوجي لسوجي من سوجي لسوجي حتى نلقى روحي بعيد ما نعاودو لي سوجي تاعي الاول ابري نضيع لكم وقت كبير. فوالا والوقت اللي تري تري امبورطون على بالي يعني يعني الوقت كل واحد الوقت عنده فريمون عنده ثمن كبير. دونك نسي ندير الفيديو فريمون رابيد و دونك واش قلت واش درت في بالي سي كو سورتو الفيديو هذا الناس اللي راهم في لو جروب الجروب تشات تيليجرام اللي راني فيه رانا كو 16 برك. فوالا ندير لو لين في لا ديسكريبسيون اللي حاب يدخل معنا نهضروا على التريدينغ نبارطاجي كلش في الجروب هذاك. دونك ماركيت بلي كاين بزاف ما يعرفوش يديروا اناليز تكنيك نبارطاجي دي زاناليز تاعي ما على بالهمش كيفاش ميم با يديروا ما يفهمونيش واش راني حاب نلحق لهم ولا بلوبار ما يعرفوش كيف يديروا لاناليز تكنيك. شغل الديبي تاع الاناليز تكنيك ما يعرفوش. والاناليز تكنيك elle est très très important. ديروا في بالكم بلي trading c'est 3 trucs. شغل ايماجينيو كرسي بثلاث 3 بيي بثلاث رجلين عندك اناليز تكنيك فوندامونتال ولا بسيكولوجي تاعك كيفاش داير نتا تخمم. l'analyse technique elle est importante, l'analyse fondamentale moins importante que l'analyse technique, ou la psychologie est la plus importante. بون كاين بزاف صوالح كاين موني مانجمنت كاين لو بلان كاين لو سيستيم تاعك كيفاش لازم ديرو. فوالا هاد الصوالح هادو ماشرح سي دوطخ سي ان اوت سوجي لو بلان تريدينغ لا استراتيجي كيفاش دير لو بلان كيفاش دير لا استراتيجي لا بسيكولوجي. هاد الصوالح سي دي سوجي راح نسي نهضر عليهم في لي بروشين فيديو. ديرو في بالكم بلي لي فيديو تاعي في اليوتيوب هذه نسي يكونوا فريمون فاريي. كاين تريدينغ ماشي غير التريدينغ اللي لا بروميير فوا نشوف هاد الفيديو ماشي غير التريدينغ نهضر على سبور نهضر على كلشي. فوالا نسي نحضر على شغل نحكي على نسي ندير لو ماكسيموم تاع المعلومات اللي راهم عندي في راسي ونسي نبارطاجي الماكسيموم ونسي نتعلم معاكم الماكسيموم. فوالا هذا هو البوت تاع لاشين هذه سي جوست لو بارطاج و نسي نتعلم معاكم. فوالا انا انسان يحب يتعلم اشاك فوا وفوالا نسي نبارطاجي معاكم. بريف دونك فوالا دونك الفيديو هذه نديرها على جال الناس اللي فريمون ما يعرفوش كاع لاناليستيك ما باش كيحكم ان غرافيك ما باش كاع من جديد ما من يبدا. دونك هذا الفيديو ليك فوالا هذا التيب دو بيرسون. والناس اللي يديروا كيف اناليز موالف يديروا الاناليز غرافيك بالك تشوفوا كيفاش ندير الاناليز غرافيك تاعي بالك نعاونكم بالك. انا شو تري تري سامبل الاناليز غرافيك تاعي عندي 2 زون ندير في تريدينغ بدراهمي خسرت ربحت مي الدومين هذا فريمون نحبو بزاف. دونك بور لانسون راني ستابل
Pour l'instant, on est stable parce que j'ai été stable pendant 3-4 mois, مع خسرت كلش. Mais هاد الخطرة je suis stable. Mais هاد الخطرة je suis stable. نسي vraiment شغلت لي زيرو اللي درتهم ما نعاودش نديرهم باسكو 90% تاع لي زيرو اللي درتهم الدراهم اللي خسرتهم كانوا بسيكولوجيك 100%. كاع لي زيرو اللي درتهم ماشي دي زيرور في الاناليز ماشي دي زيرور في لي فوندامونتو تاعي فريمون دي زيرور بسيكولوجيك و فوالا. كاين حاجه كيف لازم حاب نقولها سي كو راح نكون لو بلوس لوجيك enfin le plus réaliste possible نكون واقعي مانيش راح نبيع لكم دو غاف مانيش فوالا ما كاش اون تكنيك ولا اون استراتيجي سا مارش لو كان كش واحد عنده اون استراتيجي ال مارش 100% ما يمدهاش ما كاش لي استراتيجي شكون الناس يقولوا وي لا استراتيجي هذا لو جروب هذا ما باليش واش نورمال جماعه كاين دي تروك لو تريدينغ سا برون دي زاني لازم فريمون تحب تريدي ولازم تكمل فيها داكور تتعلم صوالح سكي بيان سي كنتعلموا من الناس كي عندهم اكسبيريونس دونك ما نديروش لي زيرو اللي داروهم فوالا. دونك فرانشمون لو تريدينغ تربح فيه دراهم كبار قادر تكون تري بيان فينانسيرمون قادر تربح دراهم اكوتي mais il faut faire très attention. C'est un domaine اللي يدي الوقت يدي ان ايفور كبير ويدي الصبر لازم تصبر. دونك في هذه ندير في الفيديو هذه ندير لكم لاناليز غرافيك بور لي ديبيوتون الناس اللي راهي تبدا في لو تريدينغ. Je pense تكون en deux parties l'analyse graphique هذه تكون en deux parties. في هذا الفيديو انا راح ندير اون اناليز غرافيك نحكي مع غرافيك نبدا من الزيرو في الفوركس نبدا من الزيرو نقول لكم كيفاش ندير انا لاناليز غرافيك تاعي. ما نقولكمش كيفاش ندير ان تريد نقول لكم جوست كيفاش ندير لاناليز غرافيك تاعي ابري نتوما فوالا نتوما شي تديو من عندي هكا ديو من عندي دير هذا دير هذا دير هذا وسيو تتعلموا فوالا سيو تتعلموا سيو تسيو كاع في دي كون ديمو ابري سيو في لي كون تاعكم بصح ديرلو صغار يعني ما تريسكيوش بزاف دراهم فوالا. دونك بلا ما نضل نكسر لكم في راسكم نصدموا في الفيديو. هو ليكران تاع البيسي تاعي دونك راني في السيت تاع تريدينغ فيو كما راكم تشوفوا هنايا تبعوا على سوري تاعي على سوري فلوس اوب راني طلعت راني هبط فوالا تبعوا على سوري تاعي راني هنايا في tradingview.com. في السيت هذاك شغلت عندك دي غرافيك عندك فوالا عندك دي غرافيك تاع عندك لي كريبتو عندك فوركس عندك كلش فوالا. دونك يخليك تدخل في لي مارشي فينانسي تاعك و في لي مارشي ويمدلك لي غرافيك اللي ما يعرف شنو هو غرافيك يكليكي في لو لين هذا. راني درت فيديو شنو هو غرافيك فوالا باش تفهموا دونك باش ما تكونوش كيما يقولوا مدرين. دونك لو بوت تاع الفيديو هذا ماشي نفهمكم شنو غرافيك ولا نفهمكم شنو لي بوجي جابونيز جوست نقول لكم كيفاش ندير انا لاناليز غرافيك تاعي ولا التحليل البياني تاعي. تكون اون دو بارتي. لا بروميير راني نحكي لكم على نحكي لكم شويه على السيت بالخف نحكي لكم كيفاش تبدا الاناليز كيفاش دير لي سوبور لي ريزيستانس وكيفاش دير لي زون دوفر اي لي زون دو دوموند. بريف دونك نبدا ديريكتومون كنت تشوفوا على سوري نكليكي هنا نطلع الفوق نكليكي هنا يخرج لك ليست. هاد لا ليست هي لو تايم فريم اسمها تايم فريم. دونك عندنا 1 minute 3 minutes 5 minutes 15 minutes 45 1 heure حتى 4 heures 1 journée حتى 1 mois. لو تايم فريم شنو هو واش معناتها كي نكليكي هنا ندير 1 minute ça veut dire كل شمعة هادو نسموهم الشمع سي دي بوجي اسمهم دي بوجي جابونيز ولا دي شاندولي جابوني. هاد لي بوجي هادو شغلت كي تخير 1 minute يوريولك شغلت يعني هاد الدقيقة هادي شغلت يوريولك وين راه البري وين بدا البري كي بدات الدقيقة وين تنغلق لو مارشي شغلت تنغلق في الدقيقة هذيك. دونك معناتها كل شمعة هي دقيقة. عندك كيما يقولوا الزعكة تاعها من الفوق نزيد نزومي هكا عندك الزعكة تاعها هذه الزعكة تاع هذه. انا خيرت لي كولور كل بوجي شغلت سوا مارشي سوا يطلع سوا يهبط. دونك البوجي انا اللي تطلع اللي تنغلق من التحت اللي تنغلق باغ تنفتح هنا وتطلع تنغلق الفوق درتها خضراء واللي تنفتح باغ اكزومبل وتهبط وتنغلق لتحت سوا تهبط تعاود تطلع ولا باسكو تبوجي لا بوجي تطلع وتهبط. دونك فوالا ماشي تنغلق تنفتح فوالا سبوس عندنا الزعكه هذيك معناتها هنا ما خلاصتش هنا يعني هبطت حتى هنا لا بوجي هذه عاود طلعت هنا وتغلقت هنا بيسكو هذه بون لي كولور تقدر انت تخير لي كولور في لي بارامتر تاع الجرافيك تاعك. بريف دونك انا خيرت حمار لا بوجي اللي تهبط خضر لا بوجي اللي تطلع. دونك هذه لا بوجي فتحت هنا وتغلقت هنايا
ها لابوجي هذه التالية كاع تاع قبل ما يتنغلق المارشي باسكو رانا اليوم الحد المارشي مغلوق. ها لابوجي تغلقت هنا كما كنت تشوف في الخطوط هذو المتقطعين هذو يورينا لو بري على دغوات ومن التحت وكنتبع الخطوط هذوك المتقطعين يوريك الوقت. دونك هذا لابوجي هاي تفتحت هنايا بيسكو هاي تغلقت هنايا دونك تتنفتح وين تتنغلق لابوجي اللي جات من قبلها. واش دار طلعت هنا حتى 1,1438 لو بري راهو على دغوات في ليكرون. عاودت هبطت حتى هنايا الزعكة تاع اسمها الزعكة 1,14,430 وما عاود طلعت تك تغلقت هنا في 1,44,433. هذه سي دي ديتاي على بالي سي با تري امبورطون مي مليح تفهموا شنو هو اون بوجي. داكور سي تري سامبل سي با كومبليكي. دونك لي بوجي هادو عندهم بليزيور اشكال وكل شكل يورينا صوالح. كل ما تكون تايم فريم كبير كل ما الشكل تاع لا بوجي يعني يبين لنا كشاط لو مارشي كيفاش راه يعني العقليه وراك كيفاش راهي في المارشي. نعم نزومي. دونك هذه لا بوجي تنغلق اذا تفتحت الفوق تغلقت لتحت. منين تفتحت تولي بوجي بيسيير معناتها هابطه في لا بوجي هذيك تولي حمراء بيسكو انا خيرت حمراء. وكانت تنفتح وتتنغلق فوق من وين تفتحت تولي بوجي اوسيير معناتها طلع في البري لو مارشي هذاك لا مينوت هذيك طلعت. دونك تولي بوجي اوسيير وانا خيرت لي بوجي اوسيير خضر كيما هذه سي بوجي اوسيير هذه بوجي بيسيير. فوالا لي فورماسيون تاع لي بوجي جو بونس مليح اون فيديو سبيسيال ليها ولا ديروا دي بتيت ريشيرش على لي بوجي تفهموا. كل ما تكون لا بوجي كل ما التايم فريم يكون باغ اكزومبل 1 موا معناتها كل بوجي تساوي شهر. دروك ولا راني التايم فريم بدلت ولا 1 موا. كل بوجي معناتها فيها 1 موا. دونك كل ما نوليو في تايم فريم نوليو اللور معناتها كل ما البوجي تكون امبورطونت كل ما لي فورماسيون يكونوا تري امبورطون كل ما الاناليز تاعك تكون بلو بريسيز. كي نهبطو 1 مينوت سي انكور موان. وكل ما نهبطو يعني كي تكون في 4 اور باغ اكزومبل لازم تعلمو كيما كاين دي بوجي لازم تعلموهم. هاد الصوالح ماشي يرجعوك ماشي شغل سور ولا ما كاش حاجه سور 100% في تريدينغ جامي. ما كاش دومين جو بونس عفسه ماهيش سور 100% كيما لو تريدينغ. كاين واحد صح نتعلموهم كاين بلان كاين سيستم لازم نديرو. سي با سا السوجي اشاك فوا نسين كيما يقولوا ندخل في السوجي وما نلقى روحي ندخل في لي ديتاي وماشي مليح باسكو راني حاب نفهمكم لو ماكسيموم وانا نضيع لكم الوقت الماكسيموم. دونك نسي لو ماكسيموم تاعي ندير لكم يعني معلومات سطحيه. بريف فاهي فهمتكم شنو لي بوجي ابو بري. ديروا زيدوا عليهم لي ريشيرش. دونك ها هو لو غرافيك تاعي راني في لو فوركس لورو اليو اس دي. هنا لا ليست تاعي تاع لي مارشي اللي انا نتريديهم. هادو سي فري لي مارشي تاعي انا اللي نتريدي. هادو نتريدي لورو يو اس دي جي بي بي يو اس دي او بيتكوين يو اس 30 الاندكس تاع الدولار داو جونز والجولد ذهب. دونك انا ديت لورو يو اس دي لو بلو سامبل لو بلو فولاتيل لو بلو سامبل ا تريدي جو بونس لو بلو سامبل ا تريدي هو لورو يو اس دي. بريف عندكم من على غوش عندكم دي زوتي في السيت هذا مدنا دي زوتي بيان سور السيت هذا كي تدخل فيه ماشي لازم تخير تسيليكسيوني غرافيك في تسيليكسيوني ثم شغل غرافيك وانا درتو تام نوار باسكو مليح بور لي زيو مانيش حاب نقهر يعني. نكليكي هنايا يخرجوا لنا هاد لي بارامتر ندير فوالا كي نكليك هنا يولي تام بلون كما راكم تشوفوا هنايا سي ديغولاس. نعاود نكليكي هنايا تام فونسي كان جو بريفير تام فونسي. بريف واش نجي هنايا تاك نكليكي هنا droite de tendance فلاش ريون ناناني نانانو لين اوريزونتال تاك نكليكي هنا واش نجي هنايا باش نوري لكم راني زومي فين لكم هاد العفسه. لا بوجي الاولى كاع في المارشي هذا في لو غرافيك هذا بيان سور سيتي لو 1er ماي 2002 راني فوالا ولو بري كان 0,92638. جماعه راني اورو اليو اس دي معناتها لورو كان يساوي الشهر تاع لو 1er ماي 2002. بون سي با لا دات اكزاكت مي سيش لو موا هذاك ما فوالا باش نكون عندي لا دات اكزاكت على مينوت لازم ندير بوجي ام 1 وندخل لا بروميير بوجي في لو غرافيك هذا باش تعرف لا بروميير بوجي كي تفتح المارشي شحال كان يدير لو بري تاع لورو مع 1 دولار معناتها 1 اورو في هاد الشمعه هذه كان يساوي 0,91917. بيان سور لو بري طلع ويهبط يبوجي طول طون دونك سي بور سا كاين الشمعه تنفتح تنغلق فوالا سي بور سا التايم فريم il est très important.